السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جبت لكم لي فيغين دو كيك ولا تحلية كؤوس بالكيك. كي تجي بزاف كلاس وتجي بزاف بنينة. نروحو نشوفو واش لازم لنا في هذه العروسات. الوغ بور لا روسيت 3 بيضات بيان سور نسيباريو البيض وحدو والاصفر وحدو. 80 سكر، 50 فرينة و30 كاكاو امير تاع لي غاتو. وهنا هادوما كومون دي ان بونو، تحبوا ديروهم تحبوا ما ديروهمش. زوج مغارف جلجلان مرحيين وزوج مغارف لي نوا. انا كان عندي كاكاو نحب الكاكاو مي بون درت لي نوا. وبيان سور رشه تاع ملح ولا فاني. نبداو نضربوا بيان سور. ديروا مليح في بالكم هذا الكيك ميم لو كان ما نزيدولوش الجلجلان ولا لينوا ولا لي كاكاو، هادو حاجه زايده باش تزيد لها بك البنه يجي توجور تجي بنين. دو فاصون حيتفتت ماشي حيتكل هكذاك، سي توجور حاجه بلوس تزيد البنه. نضربوا بيان سور البياض البيض بالباتور مع رشه تاع الملح، ونقعدوا نزيدوا بالسكر نزيدوا به بشويه وحنا نضربوه حتى تولي فريمون كالثلج. هذاك الابيض يولي كالثلج. و ابري السكر نزيد لها سكر فاني ولا لا فاني ليكيد. ورانا مازلنا بيان سور انا نضربو. ونسويت نبداو نزيدوا بشويه 3 صفار البيض نزيدوها الخليط ورانا نضربو تطلعنا مليح هذيك لا كريم. اي بيان سور دوك نغرب الفارينة والكاكاو، وهي 50 فارينة، 50 غرام دو فارين و 30 غرام دو كاكاو امير تاع لي غاتو. ونقعدوا بسباتول نقعدوا نحركوا بالعقل بالعقل من الفوق لتحت من الفوق لتحت باش ما تحبطناش هذيك لا كريم تاع البيض. كوم تاع لا غوسيت تاع جينواز اون فيت، هي غوسيت تاع جينواز. وشنو هما حنفتوها باش نديروهم دي فيغين. اونسويت نزيد لها هذاك الخليط تاع المكسرات، وهما زوج مغارف تاع ينسوب جلجلان، زوج مغارف تاع لي نوا. انا كان عندي الكاكاو والكاكاو نحبه بزاف مي بون ما كانش عندي، درت لها تاع لي نوا. اونسويت يعني اي بلا بلا تاع الفور تخيروا با فورسيمون كاري ريكتونغ باسكو حيتفتت اون سون فيش. درت لها جلي بوري، يعني درت البور والفرينه في البلاطو ونفرغها في البلاطو. وبيان سور الفور كان ديجا راني مسخنته. كي بديت نخلط في زانغريديون شعلت الفور على 180 دوغري. ودوك ندخل لو بلاطو قيس 10 مينوت با بلوس. انا الفور تاعي 10 مينوت نحيتها. دوك تشوفوا باك فاش طيب. بور لا كريم الي فريمون فاسيل. بور لا كريم نسحق 250 غرام لا ماسكاربون وزوج مغارف كبار تاع نوتيلا. انا مالوغوزمون ما لقيتش خلاصت لي نوتيلا. اوغوزمون كانت عندي هادويا تاع الكوتي، نوتيلا تاع الكوتي بون تعافرت معاها. دوكو دخلوا لي 3، درت 3 من الصغار. مي سينو ولا نيمبورط ان كريم تارتيني با فورسيمون نوتيلا. انا نحب برك الكو تاع نوتيلا. يجو 3 مغارف كبار تاع لا سوب تاع نوتيلا. ensuite دوك بون هذه كونتيتي خرجت لي 6 ليفيغين كبار. الوغ لو كان يكونوا عندكم الضيوف ولا تكونوا عائله ما شاء الله كبيره، بيان سور تعاودوا تزيدوا دوبلي ولا كونتيتي تاع الماسكاربون. انا درت 250، نتوما ديروا تاع 500 غرام. و اوليو تاع 200 اوليو تاع زوج مغارف كبار تاع نوتيلا نتوما ديروا 4 كويار اسوب تاع نوتيلا. وبيان سور نقعدوا نضربوهم مليح. ودوك نزيد لها
مغرف كاكاو امير على كولور. جاتني حسيتها بلي جاتني شويه كلير صافيك زدت لها كاكاو مغرف كبيره باش تجيني شويه فونسي لا كولور تاعها. تتقوني هي فريمون فاسيل لي فاسيل انو زدت مغرف صغيره ماشي كبيره مغرف صغيره تاع كاكاو. لا كريم ولا قلت لكم لا كريم تجي سهله د فاصون ميم لي فيغينا انا اون فيت فيك وجدتهم الكوتي سورتو طياب تاع لو كيك هذاك 10 مينوت تاو يطيب الكيك. ها شوفوا كيفاش دوك يخرج خرجته 10 مينوت. ما صوفيش لا بوتي تاعها لي با فريمون بيان مع باسكو حنفتوهم قسمتهم جاتني كونتيتي كبيره يعني قسمتها على دي بتي مورسو. نصها شربت بها قهوه شربنا بهم قهوه ونصها فتتها. c'est-à-dire كي تحبوا ديروا دوبل كو بور لا كريم مي بور لو غاتو سي بور لو كيك ما تدوبلوش باسكو تخرج ما شاء الله تخرج كونتيتي كبيره. بيان سور راني وجدت لي فيغين كيما راكم تشوفوا لي فيغين تاعي بزاف كبار. الوغ سوا ديروا دي فيغين صغار و سوا تدوبليو في لا كونتيتي. بريف نديروا البسكويت بعد ما رحيتو راكم تشوفوا فيه نديروا في لو فون تاع لي فيغين ندخلوهم بيان لداخل. انسويت نديروا هذيك لا كريم تاع الماسكاربون. تعرفوا الماسكاربون نقول تاعها شباب سورتو كي تخلط لو مزيج تاع ماسكاربون نوتيلا تجي بزاف بنينه. ابري كوكو تعرفوا طريقه فوالا درت البسكوي من تحت دوك نزيد له لا كريم ماسكاربون من الفوق انسويت لو بسكوي اي بي الماسكاربون حتى ونشوف وين لحقتني لي فيغين. كي يكونوا صغار بيان سور نقصوا الكونتيتي وكي يكونوا كبار انا نزيدو. بيان سور دوكا انا كملت طبقات نسقموهم بيان لي بور تاع لي فيغين و جو سوبودري بلو كاكاو نيسلي كوم بور لي زونفون لولادي. انا درت لهم لو كاكاو تاع نيسلي بصح نقدروا نديروا باغي لو كاكاو تاع امير تاني تجي بنينه. باغ اكزومبل انا درت ليا كاكاو امير ولاد دراري درت لهم بالكاكاو نيسلي. و بور لا ديكو درت لي شوكولا اولي درتهم في لي فورم. عندي دي مول
هكا تاع لي زانيمو تاع سابان تاع نوال دوكو شبحتهم هكذا بور لي زونفون بور ساتير سا دون اونفي. وعلى بالكم انا نقولكم تبقاو على خير. جيسبر كي عجبتكم هذه لا روسيت ونقولكم ا تري بيانتو ان شاء الله.